عليكم، كي دايرين؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم غادي نصايبوا بيتزا بشكل مختلف شويه. عندنا في المقادير 2 زلايف ديال الطحين الفورس مزيان، عندي معلقه كبيره ديال الخميره هاد الحبيبات، معلقه صغيره السكر سنيده، معلقه صغيره د الملحه، ومعلقه صغيره ديال الزعتر مطحون ولا تحكوه بين يديكم. عندي نص كاس ديال الزيت، ولا كانت عندكم زيت العود ديروها، هذه غير زيت عاديه. وعندي الماء دافي باش نجمعوا العجينه. انا غادي نعبر بهذا الكاس باش نقول لكم شحال غتهز ليا ديال الماء، شحال غتهز من كاس. دابا انا غادي ندير طحين في البول ديال العجانه. كتكون عندي 2 زلايف، غادي نزيد الملحه، الخميره، السكر والزعتر، كاس ديال الزيت. انا غندور العجانه وغنبدا نزيد الماء بشويه بشويه ونعبر بالكاس باش نقول لكم شحال غتهز ليا ديال الماء. ودابا بعد ما تعجنات العجينه ديالنا، هزات 3 الكيسان ونص ديال الطحين، وخصها تكون خفيفه، ما خصهاش تكون قاصحه بزاف. صافي انا غنخليها هنا في هذا البول بعد ما تعجنات مزيان تتكون بحال هكا. غنخليها هنا حتى تخمر، تيذوب الحجم ديالها، تخمر مزيان. كل ما خمرات العجينه البيتزا تجي زوينه بزاف. ومن بعد نعاودو نتلاقاو. ودابا من بعد ما خلينا العجينه ديالنا تخمر مزيان، خليوها تخمر حتى يضاعف الحجم ديالها، غادي ندوزو باش نصايبو العماره ديال البيتزا، ولا باش نعمرو لاصوص طوماط ونشحروا الكفته وداكشي. عندنا في المقادير عندنا 4 مطيشات كبارين ولا 5 متوسطين محكوكين في الحكاكه الرقيقه. عندنا تقريبا 4 ديال الكفته. عندي فرomاج موتزاريلا زلافه هكا، المهم نتوما عارفين البيتزا تبغي الفرomاج بزاف. وعندي شويه ديال المهم فلفله حمراء وفلفله خضراء، خليط ما بين الفلفله حمراء وخضراء مقطعين هكا طريفات رقاق. وعندي واحد بصله وحده مشلضه. وعندي معجون ديال المطيشه معلقه كبيره، انا خففتها بشويه د الماء. درت واحد ديال الثومه باش غادي نديرو في لاصوص البيتزا. عندي زيت باش غادي نشحر باش غنحتاجو في لاصوص، وباش نشحر الكفته ونشحر البصله والفلفله. وبالنسبه للعطريه ولا التوابل عندي تحميره، بزار سودانيه والكمون. غادي نحتاج هاد العطريه هادي غناخذ منها باش نصايب لاصوص البيتزا وباش نشحر الكفته والبصله والفلفله حتى هي. وغنحتاج حتى ثوم بودر الا كان ما كانش ماشي ضروري. وعندنا الملحه تبقى بحسب الذوق باش غادي نشحروا الكفته، وغنحتاجوها الفلفله والبصله وحتى لاصوص البيتزا كيف ما قلت تبقى بحسب الذوق. دابا انا درت الزيت، بعد ما سخنت الزيت زدت مطيشه، وهنا انا درت شويه ديال الزيت وحطيت الكفته غادي نشحرها. غنزيد عليها شويه ديال الكمون، شويه ديال الملحه، شويه ديال الزعتر، شويه ديال التحميره، يعني ديك التوابل اللي كنت غندير شويه ونخليها تشحر مزيان. وفي نفس المقله غنحيد الكفته ونعاود نشحر عاوتاني البصله والفلفله. ودابا انا غادي نزيد معجون طماطم ولا معجون المطيشه. شوفوا انا خففتو معلقه كبيره، خففتها بشويه ديال الماء. غادي نزيد الثومه، غادي نزيد شويه ديال الثومه بودر، معلقه ديال التحميره، نص معلقه ديال البزار، نص معلقه ديال الكمون، والراس معلقه ديال السودانيه. صافي دابا غادي نخليو لاصوص ديال البيتزا طيب مزيان، وغادي نزيد معلقه الملحه. وكيف ما قلت لكم الملحه تتبقى بحسب الذوق. بعد ما طيب مزيان يعني تعلق غنطفيو عليها. والكفته غادي نزيد ليها شويه من هاد العطريه اللي هي الزهر السودانيه، التحميره، وشويه ديال الكمون وشويه د الملحه. صافي دابا راها تشحرات.
غنحيدها وفي نفس المقله غادي نشحر البصله اللي عندي. درت شويه ديال الزيت وزدت البصله، غادي نزيد لها الملحه والعطريه نخليها حتى تدبل يعني تهبط شويه. نزيد شويه الملحه، البزار، شويه السودانيه، شويه الكمون. كما شفتوا العجينه خمرات، نسيت ضعف الحجم ديالها، خاصها تخمر مزيان كما لكم، خاصها تخمر باش تجيكم البيتزا زوينه. ماشي في انكم ديروا حليب بود ولا الزبده ولا البيض. الاساس ديال البيتزا هو شويه الملحه، شويه السكر، الخميره والزعتر وشويه الزيت البلديه، ضروري خصو يكون بلديه، ولا ما كانش بحال اللي درت انا غير عاديه، وتخمر مزيان، ما تكونش قاصحه تجيكم هكا لاويه وما تكونش خفيفه فوق القياس، والمهم هو انها تخمر مزيان. دابا من بعد ما خمرات غادي نخرج منها الهواء هكا، غير بيدكم هكا كما شفتوا العجينه ديالها تتجي لينه، ما تجيش تتلصق ولا صافي. من بعد ما خرجت منها الهواء مزيان غادي نخرجها من البول ونقطعها. انا ما خديتش حتى النص، خديت غير القياس، الاخرى خليتها ونحتاجها من بعد. غادي نقرصها مزيان. انا خدت لك دابا انا غادي نرقق بيتزا، نتوما تطرقوا وانتوما تديروا الطحين، حيت العجينه ماشي قاصحه، خاصها تكون خفيفه. متى تكون خفيفه تتبقى تلصق لينا في البوطاجي، داكشي علاش خصنا حنا تنرقوا حنا تنزيدوا الطحين. صافي دابا من بعد ما رققتها مزيان غادي نهزها، غنجيب اللاطه وغادي نحطها غير بشويه، من بعد غادي نقادها. غنثقبها شويه غير شويه هكا. درت مطيشه ولكن غير في الجناب، ما غاديش نقيس الوسط، نخليه هكاك. غنجيب شويه د الكفته، نديرو الكفته هكا صافي، ولا ديروا الطون ولا الدجاج حتى هو تيجي زوين بزاف. غناخذ شويه د البصله وغادي نزيدو شويه د الفلفله من الفوق. غناخذ الفرomاج ودابا شنو غادي نديرو، شفتو خديت موز يكون ماضي مزيان، انا عندي هذا ديال البيتزا، وغادي نقسموها من الوسط. ولا بغيتو حتى من هنا ديروا لها هكا، شتي عاد منظر زوين، ولكن ماشي تخرجوا، خليو بحال غير تفتحوها من هنا من الوسط. غنديروا هكا وهكا. وغادي ناخذوا دابا تاخذوا العجينه
تقلبوها تلصقوها مع هادي عاوتاني. الا كانت لاصقه غتقطعوها غير هكا كيف ما شفتوا. تنظن راه طريقه سهله وواضحه ماشي شي حاجه، غير تناخذوا هادو حتى لا بانوا لكم لاصقين تعاودوا تقطعوهم. نجيب هادي هنا وغنلصقها في الجنب اللي درت بالفورشيط اللي طلعت انا من البيتزا. ما ولفاش نطلعها في الجناب تعجبني تكون هذا كيما تنديروا هذه خصها تكون طالعه شويه في الجناب، ونزيدوا الفرماج غير هنايا. صافي دابا غنوريكم هذيك العجينه البيتزا. خديت خبيزه صغيره غير صغيره قطعتها صغيره وقرصتها، غنديرها هنا تقابها بفورشيط، تقبوها هكا مزيان بفورشيط، وغادي نطلق واحده اخرى اللي غتجي فوق منها. غادي ناخذ لاصوص مطيشه، داكشي علاش انا درت العجينه بالزيت، درت جوج زلايف ودرت لاصوص مطيشه بزيت حيت غادي ندير هادي، وغندير حتى لي ميني بيتزا بحال هكا. تختصروا على راسكم ديروا بحال اليوم ديروا هادي وديروا معاها شي حاجه اخرى اللي ديروها في بواطه وتخليوها حتى النهار ثاني وتحطوها. صافي انا غندير غير لاصوص مطيشه وشويه الفرماج، وغندير فرماج ما غاديش ندير حتى شي حاجه اخرى بحال هكا. وغادي ناخذ فرماج، ولكن فرماج خصو يكون كتير. حاولوا تخدموا بهاد الموتزاريلا رخيص في الثمن وتيجي زوين، هو اللي تيصلح البيتزا. تاخذوا وحده فيها كيلو تجي 50 درهم ولا 9 ولا 45 درهم، تدوز لكم مده طويله. صافي هكا غنجيب العجينه الاخرى وغنحطها فوق منها، نقادها مزيان. شفتوا غتقادوها غير هكا قادها هكا مزيان. اي كاس هكا تحطوه في الصوند يعني الوسط ديالها، وغادي تبقاو تقطعوا يعني نقطعوها. انا غنكمل بحال هكا غنقطع بحال تدوروا تاخذوا جوج بحال دابا وحده دورنا هكا وحده دورنا هكا. انا غنكمل بهاد الطريقه هادي حتى نسالي ونعاودو نتلاقاو. بعد ما درت لها هادشي اختياري، الا مبغيتوش ديروا نتوما غير هادي. الاساس هو هادي، انا اقترحت عليكم هادي، ولا تقدروا ديروا هادي بوحدها وهادي بوحدها. بحال مثلا اليوم درتو هادو، مره اخرى ديروا هادي، كل وحده ديروها بوحدها ولا ديروا غير هادي. انا غير بغيت نقترح عليكم هادي تجي زوينه غير بلاصوص مطيشه وبالفرماج. غادي ندهن بالصفر د البيض مزيان هكا. غتعذبكم شويه حيت العجينه خفيفه، هي اكثر تجيب بات فويتي تتكون قاصحه تتحكموا فيها كيف ما بغيتو، ولا بات تكون قاصحه شويه كاين تجي عاطيه منظر زوين. انا غندهن بصفر د البيض مع شويه ديال الخل، دهنوها هكا. شويه ديال فلوكون دافوان ولا شوفان، انا تنحمق على شي حاجه سميتها الشوفان تيجي عاطي منظر زوين وعاد صحي مفيد بزاف. صافي دابا انا عندي الفران سخون مزيان. دائما تنقول لكم فران بيتزا تتبغي الفران يكون سخون مزيان، وغندخلوها طيب من التحت وتحمر من الفوق. وغادي ندوزو باش نصايبوا العجينه اللي بقات لنا، غنصايبوا بها لي ميني بيتزا.
خديت العجينه اللي بقات، قلت لكم درت بالزايد حيت عارفه راسي علاش غنحتاجها. غادي نرققها مزيان ونقطعهم بيتزات صغار وغادي نعمرهم حتى هما. هادو ما نديرهم المره اخرى هكا، نخليهم في بواطه تتسد مزيان. بقاو ليا تتهناو تكونوا واقفين في الكوزينه، ديروا هكا حاجه ولا جوج. بعد ما رققت العجينه مزيان غادي نقطعها هكا. غنثقب هاد لي ميني بيتزا بالفورشيط هكا شويه. ودابا غادي نديرو صافي. غادي نسرح هاد لاصوص هكا وجه ديال البيتزا. دابا غادي نديرو كفته، نديرو شويه الكفته ولا نديرو الطون، نوعو بحال دابا انا كيف درت شويه كفته هادو كون درت فيهم الطون، ولا غندير غير شويه هكا الكفته. وغادي نديرو شويه ديال الفلفله، شويه د الفرomاج، كل وحده غنديرو فيها شويه هكا. دابا غناخدو زيتونه هكا نحطوها من الفوق، ولا تقدروا حتى ديروا الزيتون عاد ديروا فرomاج باش الزيتون يتشد لكم، مي تفاسو حتى هكا غادي يتشد. صافي دابا من بعد ما ساليناهم غادي ندخلهم الفران اللي يكون سخون مزيان يطيبوا ونعاودوا نتلاقاو. لي ميني بيتزا ديالنا تيجيو هكا، تجي لاباط ديالهم غزاله، تجي هكا مقرمشه وميم طو فتي، يعني ماشي لاويه ولا مدقصه ولا، غير بداك المقادير اللي عطيتكم. ما تحتاجوش، ما عمركم ديروا هكا لاباطا بيتزا ديروا فيها الزبده ولا نيدو ولا ما نعرف الحليب، لا غير هكا. شو كتجي تجي هكا، تجي مقرمشه وفي نفس الوقت فتيه من الداخل. كيفاش تيجيو على هذا الشكل هذا، تيجيو روعه، تيجيو زوينين بزاف. قدموهم كيف ما بغيتو، ديروهم في طبسيل داير يجيو هكا دايرين، ولا بهذا الشكل ولا اللي بغيتو. المهم هو انهم تيجيو منظرهم زوين ومذاقهم ولا اروع. لاباط تجي من التحت مقرمشه ومن الداخل هكا مهويه ومفشفشه مزيان، تجي غزاله، تجي زوينه بزاف بزاف بزاف. ودابا غادي نجيبو البيتزا الاخرى ديالنا، وبيتزا الاخرى ديالنا تجي هكا. عرفتي تجي كيما قلت لكم لاباط، ما نقول لكمش كيفاش تجي. الشكل ديالها تيجي مغاير، نبدلو شويه. انا غنحيدها من هاد شفتوا الشكل ديالها تيجي زوين بزاف، وحتى المذاق والعجينه كما قلت لكم زوينه. غير جربوها، ما عرفتش واش تسمعوا كيفاش تجي مقرمشه من برا ومن الداخل تجي بحال البونش، تجي مهويه مزيان. كل ما كانت العجينه خفيفه تجي زوينه. ماشي المهم هو انكم ديروا فيها الحليب ولا ديروا البيض ولا غير هكاك، ولكن خصها تعجن بطريقه مزيانه. تجي على هذا الشكل هذا. الا ما بغيتوش تصدعوا راسكم ديروا هذه اللي درت انا الوسط، انا درت فيها غير لاصوص ماتيشا والفرomاج، ديروها غير هكا على هذا الشكل. انا غير ما تعجبنيش داك المنظر، تيبقى الوسط خاوي، باش ندير هكا شي حاجه من الوسط. ما بغيتوش ديروا غير هكا، ديروها دايره على هذا الشكل هذا. دابا انا غنقطع معكم طريف، شوفوا كيفاش تجي. شفتوا كيفاش تجي؟ قلت لكم تجي مقرمشه ومهويه من الداخل، تجي زوينه بزاف. غير جربوها ثقوا بيا، ما غاديش تندموا، تجي غزاله
من التحت تطيب هكا. هادشي ولا اروع. سالت هادشي زوينه بزاف، لاباط ديالها تجي روعه. وهادو انا قلت لكم راه دايره فيهم غير الفرomاج ولا صوص طوماط. تنتمنى تجربوا بيتزا وتعجبكم، تجي زوينه بزاف. هذا كان كاقتراح للفطور، حنا هادشي اللي دايرين يعني بيتزا وحريره وعصير ولي سالاد، حيت يعجبوناش لادا بزاف في الفطور. كاقتراح هكا للفطور تنبدلوا من الشكل ديال البيتزا شويه، عاد تجي روعه لا في الشكل لا في المذاق. نتمنى تجربوها وتعجبكم. على قولة الله كبار، تقبل الله صيامكم الأذان يأذن بصحة والراحة. ولا عجبكم الفيديو ما تنسوش تخليو ليا في لي كومونتير الملاحظات وانتقادات ديالكم. واللي اول مره غيشوف القناه مرحبا به، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم، وبسلامه حتى الفيديو اخر ان شاء الله.